I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, قيارة يعني معقول السمك ماكو إن الصبح نفتر نشوف هذا خير واحد عنده ما عنده ما نطلع سفرة. أهلا أهلا قيارة تودعكم. وانا اكو كثير ناس يقول تم تسوونه بالبيت تاخذونه وياك تشوفوا. ايش رايكم بهذا المنظر؟
شباب ربكم اذا عجبكم الفيديو شير ولايك، تعليق حلو، انطونا اشتراكات حتى نونسكم بالفيديوهات الحلوة دا جالسة. طبعا هذا التمن راح اسوي احمر. كثير ناس ما تعرف السمكينة شبه التمن الاحمر. الله يعينك. لا تفيدك انت تعلم تصوير الشيء. ودي لو خليت الفلتر الجلد يختلف كله. ها؟ الجلد لو خليت كله يشوي. ايه هسه ادى الموبايل. هذا السمك هذا شنو؟ التمن الاحمر. بدنا نشوفكم النتيجة. طبعا هذا المكان بالموصل، تحديدا جنوب الموصل، بين الزاوية ورفيلة. هاي رفيلة. وش رايكم؟ اذا عجبكم شباب احطوا مشاركة، اشتراك، صعدوا لنا القناة. خلنا نطب 1000 مشترك. شو؟ بالعافية بالعافية معلمين تجونا بالعافية. طبعا شغال الفيديو. ابد لا تقطع. بس والله من صدق صار سمنة. ابو ثاني عمودي عليه. طباخ ومشعل سقاف. سقاف. حتى الحكاك لا تبقش. جيب خلصت. تعال. سكري بس ناشنا الخاشوقة. افتح التمن ما يضل بالبخار. شباب قولوا بالعافية. بالعافية. سم. والله مكانكم خالي، خالي وعمي. ناوشنا الشطة. سحلها سح. طبعا برفكم اللي جايته شلونها التمن من ناحية الشوي. والله فول. بالعافية والله شباب. عاشت ايدك عاشت ايدك. تعال الشباب كانكم خالي. طبعا شوف عملية الدهش مستمرة شباب. ما اوصيكم اللي يريد يطلع سفرة وعنده سمك ويريد هيك شيء عادي يخلي راسنه ويتدلل.
ما اريد اشهيكم والله، بس تعرفون يعني هي هذه حالاتها. هيك لازم. يلا شباب اضربكم يعني مشاركة، تعليق حلو، اهم شي حطوا لنا لايك حتى يصعد الفيديو. اريد هذا الفيديو يوصل 90 لايك. شوف هاي لك شوف. تعرفون بعدها القناة جديدة، فاريد 90 لايك يوصل هذا الفيديو حتى نستمر وياكم بالفيديوهات. هذا السمش طبعا شوف هبر والله هبر. شوف هذه مخلفات هناك سحق. طبعا هذا ما تبقى. تهمكم العافية. نهاية هذا الفيديو، إذا استمتعتوا شير ولايك وتعليق حلو. خلنا نشوفكم من هنا المنظر. انتظرونا في فيديو جديد.